السلام عليكم. اليوم واحد الدرس شويه مهم بغيت ندوي عليه. هذه كتسمى فلانجه بالطليانيه. الا بغيت نحطها يعني كوادرو، يعني بغيت نحطها كوادرو. هذا الكوادرو ديال الفلانجات، يعني اللي كيعطي الكوادراتوره. انتم كما كتشوفوا معنا خاص هذا الكوادرو هذا الفوق خصو يجي مايت مع القادوس. وهنا كذلك، هنايا عاوتاني كذلك هاد البلاصه خصها تجي ميته. شنو كندير؟ كنسودي هنا، كندير واحد البونطه هنايا، وكنقلب فين كاينه البونطه. كنشوف كنقلبو للجهه الاخرى هنايا، كندورو وكندير عاوتاني نفس الطريقه عاوتاني كنديرها. ربما يكون مايل حيت كان بونتي عاوتاني هنا وهنا، خصني عاوتاني بونتي هنا والجهه الاخرى. يعني خصني ندير 4 ديال البونتات، يعني بونتي هنا وبونتي هنا وبونتي هنا وبونتي هنا، الفوق لتحت يمين يسار. يعني خصني نبونتي 4 ديال سميتو وكدايا كتجي. ولا بغيت نحط عاوتاني الكوادراتوره ديال الفلانجه في الجهه الاخرى، غنهزو هادي هنا. بغيت عاوتاني نحط الجهه الاخرى عاوتاني نحط فيها فلانجه، نحطها يعني نحطها في الكوادرو ديال هادي، نحطها التقابي هادو يجيو في الميزوره وحده، يجيو في عبر واحد. اش كندير؟ كنجيب جوج بولونات بحال كدا وكنحكيهم هنا، وكنخدم كنخدم بميزان الماء. كنخدم بهذه الطريقه بميزان الماء كما كتشوفوا معنا. دابا هذه دابا ميزان، يعني الا بغيت نحط اختها في الجهه الاخرى حتى هي نحطها بحال كدايا ميزان. ولكن قبل ما ندير يعني قبل ما ندير نحط هذه الاولانيه نحطها ميزان كما كتشوفوا معايا ميزان، عاد نحط الاخرى ميزان. الا ما تحطاتش ميزان هذه ما غاديش تعطينا حتى الاخرى ميزان. ايوا نتمنى هذا الموضوع هذا يعجبكم ونزيد ندير لكم مواضيع وحدين اخرين. هذا موضوع ديال توفيستا، موضوع زوين.